قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهارده عن شاب وسيم مغني ملوش في الحب، فبيقابل بنت بتحلم برومانسية في حياتها وبتشتغل عنده، فيا ترى يقع في حبها ولا ايه اللي يحصل؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير، ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع الكلام عن إن كل أمير وسيم لازم يكون غني، بس الحقيقة مش كل الأشخاص الأغنياء كويسين ولا بيعرفوا يضحكوا أصلا. بس في الحال بطلنا من الناس دي على الرغم إنه غني بس مش بيعرف يضحك خالص ولا بيهزر. فبنيجي لمقابلة موني تشامان بشينجي ريم وقت ما الحذاء بتاعها وقع عليه، وبيعرفها إنه يقضيها بتهمة إنها حاولت قتله، وده بيصدمها بشكل كبير علشان هي مش عارفة إيه اللي حصل، وإن الحذاء بتاعها وقع على راسه وكان هيقتله، وده بيعصبه وبيقرر يطلع ليها وبيروح يعرفها في انها عايزه ماله، صح؟ عشان ماله بيكتر كل شويه، وبدل ما تضحك عليه تطلبه وخلاص، بس بتنكر ده وشايفه في انه مجنون ولازم ما تتدخلش معاه في اي حوار، وعلشان كده بتعرف ان اللي حصل كان غصب عنها، وبتتاسف ليه علشان ده كان حادث مش اكتر غصب عنها، وازاي يفكر انها عملت ده عن قصد وتشتم فيه علشان هو ازاي يتكلم ويتعامل معاها كده اصلا. فبيكون رافض يرجع لها الحذاء بتاعها ومش عايز يسامحها، وعلشان كده بتروح تتعصب عليه وبتاخد منه الحذاء بتاعها ده وبتيجي تزقه، ولما بيكون هيقع بتمسكه على اخر لحظه وبيكون مذهول، وبتعرف انها اتصرفت حاليا بحسن نيه وبكده انقذته، وبيفضلوا مركزين في بعض هما الاثنين. وبكده دي اول مقابله بين شين ومون. فبيعدي الوقت وبتروح تحضر نفسها للمقابله ومش عارفه ازاي ياخد منها الحذاء قبل المقابله المهمه بتاعتها دي، وبتجهز نفسها وعايز تهدي نفسها شويه عشان تتقابل وتبقى تتعامل بشكل كويس وتبتسم قدام اي حد، بس الابتسامه بتاعتها دي بتتقلب لما بتعرف ان مون هو مدير تنفيذي للمكان، وبيعرف ان العالم ضيق قوي علشان هي جايه لمقابله اصلا، ولازم يكونوا متقدمين لطفاء علشان يتعاملوا مع الناس، وان لو في اسوأ فعمله ما ينهار يعتبر. وبيروح بيلاقي انها هاديه على غير عادتها وهي سيبها تتكلم وبيكون مبسوط كتير، فبتروح تعرفه انها سمعت انه بيخاف من الموت وخايف على ماله اللي ملوش نهايه، وازاي كانت بتسعى للوظيفه دي عشان هي بتعيش حياه صعبه وده مش عدل، وبتزعق فيه وبتتمنى ان البرق يصعقه وبتخليه مصدوم. وده اللي بيحصل في الحياه البريه، ان اوقات الخنازير بتزعق في وش الاسود وبتاخد بعضها وبتمشي وبتخليه مرتبك من اللي عملته ده. فبيعدي الوقت مع مون اللي بيمشي بالمظله بتاعته دي، واون وهيو بقى زمايله بيتكلموا عليه انه ماسكها على طول عشان خايف لحد يطعنه وشاكين ان فيها سلاح ولا حاجه. فبنروح لشين اللي بتروح تشرب مع صاحبتها جونغ وبتعرفها باللي حصل، وان ازاي يكون شاب غني هو المدير التنفيذي وهي فقيره ازاي كده، وشايفه في ان الحياه مش عادله خالص، وجونغ عايزه ان حياتهم تكون زي الدراما ويقعوا في حب الشباب الاثرياء، بس بيكونوا شايفين في ان ده كله مش هيحصل، وبتفضل شين تتمنى ان البرق يصعق مون اللي بيكون ماشي، وده بيحصل بالفعل، وبيفتكر كلامها وبيخاف على نفسه جدا، وبيروح يفكر في كل اللي حصل وهو خايف وقاعد مش حاسس بحاجه اصلا، وخصوصا وقت ما انقذته ومن الواضح انها اثرت فيه وده على غير المعتاد، وبقى اصحابه بيستغربوا انه بيضحك لوحده كده، فبيعرفهم في انه قابل بنت غريبه وبيعرفوا انه ممكن يكون ده ضربه قاضيه ليه، وده علشان بتفكروا بالحقيقه. والحان حتى بعد ما مون بيروح بيفضل يفكر فيها وكل شويه يشوفها جنبه بيركز فيها كتير ومش عايز يتخيلها خالص، وبيكون مرتبك وبيقنع نفسه انها مجرد صخره زي ما بيشوف باقي الستات، وبيروح يتمرن بس حتى هو بيتمرن بيشوفها قدامه وهي بتقول اسمها وبيقوم يجري عشان ينام على طول وهو معاه مظله راس الاسد دي، وفجاه بيلاقي السرير بيتهز وبيشوف انها بتتنطط عليه وبتلعب وشايف انه اتجنن بيها علشان بيشوفها في كل مكان كده. فبيعدي اليوم مع مون اللي بيكون لسه معرفش ينام طول الليل، وكل شويه بيشوفها جنبه حرفيا للدرجه اللي بيخبي نفسه، بس هي بتجيله في كل مكان بيروح فيه، ومن الواضح ان دي بدايه حب من مون لشين ومش عارف، وبيقرر يشوف سيرتها الذاتيه ومش عارف هي ليه بتجيله علشان هي مش مميزه قوي كده في اللي مأثره فيه قوي كده ولا تكون عملت له ساحر. فبنروح مع شين اللي بتروح تفطر لبن على الصبح وبتكون حباه جدا، بس فجاه بتلاقي رسائل كتيره من التأمين والمال اللي عليها والقروض، وبتكون مفلسه على الاخر، وفجاه رقم بيرن عليها بتستغرب منه، بس في الحقيقه ده بيكون رقم مون، وبيعرفها بنفسه وبيدعيها لنعيمه شونغدام، بس بتتريق عليه علشان اتأسفت ليه ولا يكون عاوز يتشتم اصلا ومش حابه انها تشوفه خالص في اي مكان. فبيعرفه انه بيتصل بيها عشان يعرفها انها اتوظفت، وطبعا بتتفاجئ ومش عارفه بيوظف الاشخاص اللي بيشتموه ولا ايه، فبيعرفها في انه خايف لا تعمل عليه لعنه ولا حاجه، وشايف انها مضحكه وبتستغرب منه طبعا ومن كلامه، وبتقوله ان المثل بيقول لو بيتعاملوا مع مجنون فيحتاجوا مجنون اكتر منه، ولما بيحتاجها بتعرفه في انها مش هتشتغل ببلاش ولازم يدفع لها كويس وبتقفل في وشه، والحال انها بتكون فرحانه جدا
جدا وشايف ان ابوها ساعدها. فبنروح لمون اللي بيكون شايف نفسه وسيم وبيروح يختار الملابس والاكسسوار اللي يلبسها علشان يقابل شين في يومها الاول، وبيكون مهتم قوي بنفسه وعاوز يختار ملابس بتعجب البنات. وبيختار بالفعل الملابس الغريبه دي وبيفضل يغير ملابس كتيره، وبيقول انه مش بيعمل كده عشان تعجب بيه وخايف لا تقع في حبه علشان وقتها حياتها تتعقد اكتر من الاول. وبيروح يجرب اي ملابس عشان ما تحبوش، وبالفعل بيروح وهي متابعاه وبينزل وبترحب بيه على طول وشايف انها كويسه على غير عادتها، وبتعرف انها كده عشان محتاجه للمال وممكن تكون زي ما هو عايز طالما الموضوع فيه مال، وده اللي هو بيستغربوا منها. وعلشان كده بتروح وبتشوف ان هو لابس حزام العفه اللي بيكون مش بيتعامل مع الستات خالص، وبتخليه محروق من نفسه وبتمشي وهو بيستغرب منها كتير. فبيروح يقدمها لباقي الموظفين الخاص بيهم وبيقرروا يجتمعوا سوا، والحال بيكون عندهم طقوس غريبه وبتضحك عليهم علشان ازاي بالغين يعملوا لعبه الاطفال كده، والكل بيروح يعبر عن حلمه واللي عايزه، وبتصدم الكل لما بتقول انها عايزه تكون سندريلا وبيفضلوا مركزين فيها جدا. وحتى مون لما بيروح مكتبه بيفكر فيها وشايف انها غريبه عن اي بنت قابلها قبل كده، فايوه بيروح يعرف شين في ان البنت اللي كانت قبلها كانت عايزه تكون سندريلا ومشت، فازاي تقول كده من اول يوم اصلا. فبتقول انهم طلبوا منها تقول على طول، فقالت حلمها بدون تفكير وبيستغربوا. بس فجاه مون بيقرر يقابلها وبيقول انها خدعته علشان هي يائسه علشان جايه انها تتجوز وانه بيكره الاشخاص الطماعين كده، فبتعرفوا ان ده حلمها بما انها بتحاول كسب المال، وبيقرر يتحداها علشان يشوف لو هي هتقدر تشتغل هنا ولا لا وانها تتبع المتعه بتاعتها. وبيفرحوا هما الاثنين وبتقول انه بيتابعها وبيروح يمشوا هما الاثنين سوا وسط متابعه هيو اون وشايفين في انهم يعملوا مشكله، واللي بيروحوا يركزوا ببعض اصلا وعينهم بتكون بتطلع شرار، والحال انهم بيروحوا بيقرروا اذا كانت هتشتغل ولا لا، وده على مين اللي يشرب اكتر، وبيتحدوا بعض هما الاثنين وبيقولوا انه مش هيخسر قدامها ومش بيسكر خالص، فشين بتكون شايفه في ان الكحول ده مكمل غذائي ليها واعضائها سليمه وهي اللي هتكسب في الجدال، وكل واحد بيقول انه مش هيتسال مع التاني علشان هو ما يعرف هي من عيله عامله ازاي. فبنروح لسوجين وهي مع جين وشايلين انابيب وماشيين عادي، وده عشان هي خدت اجازه، وجين بتكون فرحانه بيها جدا علشان هي حاسه بملل في البيت خصوصا ان امها حامل وشايفه ان شين تبع مصلحتها بس. فبنروح لشين اللي بتكون مش عارفه تفتح ازازه الكحول وبيسخر منها علشان هي كده في الاول يبقى تعرف تشربه ازاي، وبتحداها على مين اللي هيفوز فيهم، وبيقرروا يلعبوا ريست وبتكون مش قادره حتى تنزل ايده، وده بيضحكوا علشان هي مش قادره حتى انها تكسبه حتى لو بدل الاثنين. ولما بتشوف ضوافره بتقلق عليه علشان هي مصابه، فبيعرفها في ان ده مش منها خالص، وعلشان كان بيفتكر وهو صغير وقت ما وقع واتأذى، وبيحزن كتير علشان هي من ساعتها وهي بتألمه جدا وبيضيع الامر. فبتنجح انها تفتح الكحول وبتروح تشرب فيه على طول، وبتكون مش مهمه اي حاجه للدرجه اللي مون بيقلق منها كتير علشان بتطير كل حاجه حوالين منها، وحرفيا بتبدا تبلع اي حاجه، ناقص بس تبلع مون والناس اللي حوالين منه علشان تبان انها كسبت. ومون بيترجاها علشان زي في ثقب اسود حصل، وبتبلع كل حاجه حرفيا، ولما بتخلص مون بيستغرب منها جدا فبيستعد للشرب، ولما بيشرب مش بيستحمله خالص وشايف انها حوت باللي عملته ده، وشايف انها مصره على الفوز وبكده هي تتعين ومش هترضى خالص مهما حصل علشان ده وعده ليها، وبيقرر يمضي العقد ومستغربه من اللي بيحصل ده وبتضحك وبيمضي بالفعل، وبتفرح طالما تاخد منه المال حتى لو ده يزعجها، وبتقول ان هدف حياتها انها تكون سندريلا وبيضحك عليها، بس هي بتكون شايفه في ان الزواج هو الطريقه الوحيده علشان تخرج من حياتها دي اصلا، وبتستغرب ان عمره ما وقع في الحب قبل كده وصعبان عليها وعايزاه يحب علشان الحب حاجه كويسه. فبيعرفها في انه بيحب نفسه ومعاه حب كبير ومكتفي بيه، وبيقول انه مش حاسس بملل عشان هي كده معاه دلوقتي، وبيركزوا بعض هما الاثنين في حين ان اونو وهيو بقى الطاقم بيكونوا بيفرحوا ومستغربين من تاخر مون اللي بيكون بيشرب مع شين وحابب الجو ده عند نار الهان ومش عايزه تمشي، بس في الحقيقه بتكون عاوزه تدخل الحمام ومش قادره حتى تمشي وعايزه توصل بسرعه ومش قادره تمشي خالص، ولما بتعرفه بيستغرب علشان اقرب حمام بعيد جدا عليها وبيزعق فيها علشان كان المفروض تفكر الاول ومش عارفين يعملوا ايه، وبتحاول تتماسك وبترفض انها تعمل اي حاجه وعايزه يمشي وهي تتصرف، بس بيكون رافض وعاوز يساعدها وعاوزه تروح الغابه وخلاص، وفي الاخر بيمشي وهي بتفضل تتألم، بس نمون بيرجع لها وبيقرر يديها المظله بتاعته عشان تمسكها، وبيقرر
فبيقرر هنا ان يشيلها ويجري بيها، وده وسط استغراب الكل وعاوزة تستحمل علشان لو عملت حمام عليها يقتلها، وشايفة في النوم لاقيين على بعض، فبيوصلها الحمام وبتروح وهي على اخرها حرفيا، فبتخلص وبتطلع وهي كلها ثقة وفرحانة جدا، بس بتتصدم لما بتشوف ان مون مستنيها ومش عارفة تواجهه ازاي بعد كده، بس بتفتكر وقت ما كان شايلها وبيجري بيها وكانت حابة ده جدا، وبتكون شايفاه كويس كتير ولسه مش عارفة تقابله ازاي برضه، وبتتكلم عليه وبتقرر انها تروح له وهي محرجة، وبيستغرب منها وبتقول انها الفايزة علشان خدت الوظيفة، وفجأة بتيجي البنت دي وبتنادي عليه، واللي بيكون اسمها دان بتلومه على انه مش بيرد عليها، وشايفة انها خطيبته وعرفت تحدد مكانه، وبتفكر في انه راجل وحش ولا لا، وبيفضلوا مركزين في بعض هما التلاتة، والجزء بيخلص على هنا. فترى عشان هتعمل ايه مع مون ده نعرفه الجزء الجاي، فما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس يا حلوين. سلام.